اليوم دابا السكن الاقتصادي كيطيح ب 8 المليون، كيقول لك راه بغيتي انت ب 25 راه الدولة غتعطي 10 وتعطي 15. انت خويا لمن غنعطي انا؟ عند من غتعطي انت 10؟ لصحاب الحال منعشين العقاريين، ونزيد انا ب 15 اللي غنتسلفها وطيح عليا ب 30. علاش ما تبيعوش ليا ب 8؟ طاح ب 8. انا فقير وحقي في هذه البلاد وجدي حمل السلاح. راه السكن انا كنت في فرنسا كيجزئوا ليهم وكيعطيوهم الادوات البناء وداكشي باش يبني دارو، اما الارض فابور. حنا علاش اخويا التكرفيس العالمي وتقول لي غادي نساعدوا السكن؟ وثانيا واللي مات بالجوع حتى واحد ما غيموت عندنا بالجوع، غنعطيو 500 درهم. مالك عندك 5 الدراري وداكشي، يلاه غتوصل لك حتى 1000 درهم، وانت 1000 درهم كتخسرها في كرواسه في الصباح في الفطور، ولا تعطيني 1000 درهم الشهر لوليداتي؟ خصني نلبسهم، خصني نوكلهم، خصني نطببهم، خصني ندير كلشي، كلشي ولا بالفلوس. اذا هذا توجيه ديال المؤسسة ديال البنك الدولي وصندوق النقد الدولي. راه هذا الشيء ديال الدعم المباشر راه ماشي هادو اللي اخترعوه، راه قالها لهم صندوق النقد الدولي. دوروا مع دوك القباح اللي ما واكلينش، جيعانين، هلكتوهم، رهبتوهم، دوروا معاهم وديروا لهم la carte. غتولي عندي la carte باش نخرج بها 500 درهم انا في الشهر. تبارك الله وصل.